صباح الخير على احلى عيون متابعين في الدنيا، عاملين ايه؟ وحشتوني كتير كتير. لو لسه اول مره بتشوفيني انزلي اشتركي في القناه وفعلي زر الجرس على الكل، وادخلي كده خدي لفه في القناه متاكده انها تعجبك. قبل ما نبدا الفيديو كده يا بنات او نبدا الروتين بتاعنا، حابين نصلي على نبينا. اللهم صل صلاه كامله وسلم سلاما تاما على نبي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضي به الحوائج وتنال به الرغائب ويستسقى الغمام بوجهه الكريم وعلى اله واصحابه اجمعين. النهارده بقى معايا بنات كده فيديو حلو قوي وروتين حلو قوي، هيخليكي كده تقومي بصي تاكلي الشقة أكل كده. بصي هتقومي تاخدي الشقة كده، هتجيبيها من شعرها وهتدعكيها وتشيلي السجاد. لو انتي كسلانة هتلاقي كل حاجة قدامك سهلة، بس أهم حاجة اشتركي في القناة وفعلي زر الجرس على الكل عشان خاطر قناتي تكبر بيكي وتبقوا عيلتي التانية. حابة اشكر كل حبايبي اللي دخلولي جداد، وربنا كده يا رب كل تعليق بيتكتب لي او كلمة حلوة بتتقالي يا رب كده يكون في ميزان حسناتكم. انا كده نزلت عند طبعا محل المنظفات واشتريت ايه الحاجات اللي انا بوريها لكم دي. طبعا لقيت كل يعني الاكياس بتاعه البرسيل الاوكسي الحاجات دي، كل يعني الاوزنه بتاعتها اتغيرت. فطبعا يا بنات اشتريت طبعا الاوكسي اللي هو الكيس الصغير اللي انتوا شايفينه ده، ووزنته اشتريت ب35 جنيه، فكان عمل معايا كيلو، فكده وفرت 12 جنيه. اهم حاجه تبقي انت مركزه انت نازله بتجيبي ايه، او لو لقيتي مثلا تشوفي ده وتشوفي ده وتشوفي ده، ما تشتريش على طول. بس فروحت ايه اما صحيت بقى الصبح لقيت الجو حر بقى كده، عايز بقى ميه ونغرق الدنيا. فزي ما انتوا شايفين يا بنات رحت قايمه على طول. وبمناسبة ان احنا داخلين طبعا على العيد، فدي من تنظيفات العيد، فقمت بقى على طول رحت جايبه السجاد بتاعي كله وكنست الصاله عندي الريسبشن وجبته، قلت لازم اغسله بعد ما جبت المنظفات دي لازم اغسله. فرحت جايبه السجاد فرشته زي ما انتوا شايفين، ورحت بقى مسكت كده يعني مسكته دعكته دعكه. طبعا يا بنات انا بعمل يعني المنظفات اللي انتوا شفتوها دي كان فيها كلور ومزيل بقع وشامبو سجاد وداوني وطبعا الاوكسي البودر. فحطيت بعمل خلطة كلها الخلطة في البيت احسن ما بتجيبيها من عند يعني بتاع المنظفات وكده. بحط كلور على مزيل بقع على داوني على برسيل جل على يا بنات الايه شامبو السجاد، وببتدي ان انا اقلبهم كده وبرش منهم على السجاد، بيخلي السجاد بتاعك بجد تحفة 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 ومنور وبينضف معاكي على طول. يعني انت ممكن تدعكيه زي ما انا ما بدعكه كده وتسيبيه مثلا 10 دقايق ربع ساعة مثلا، هتعملي حاجة تانية وترجعي تغسلي. لو انت مش قادرة وكده هتلاقيه نضف معاكي وكل البقع اللي معاكي بتتشال معاكي بسهولة. طبعا السجادة البامبا دي عندي في أوضة النوم، والسجادة الحمرا دي هتلاقوها وسخة شوية علشان دي سجادة المطبخ، فكانت مبهدلة معايا. طبعا انتوا كل ستات البيوت عارفة سجادة المطبخ بتبقى عاملة ازاي. وكمان يا بنات لما بكون بعمل اكل او اي حاجة فبحط للبنات جنبي في المطبخ ياكلوا، ما بطلعهمش برا عشان ببقى مثلا الدنيا مثلا زي اي ست بيت او ام وكده بكون عندهم الاكل وبخش اعمل الغدا، فبقوم بقى ايه يا بنات اروح عامله مدخلاهم وانا بعمل اكل يفطروا مثلا لو صحيوا كده، ممكن احط لهم في اوضتهم. بس المهم ان انت تحافظي على ايه على الحاجه اللي انت روقتيها عشان ما تفضليش كل شويه تعيدي عليها. وطبعا لو انت كده عروسة جديدة خلي ايدك على طول في شقتك، بجد نصيحة مني خلي ايدك على طول في شقتك، اتعلمي النظام، الحاجة اللي تاخديها ترجعيها تاني مكانها. لو انت مثلا ايدك كل يوم تمسكي اوضه كده اوضه هتخلصي، ما تستصعبيش حاجه على نفسك. ولو انت بنوته تقدري ان انت كمان تساعدي ماما في شغل البيت وتخليها يعني اوضتك دي امسكيها على طول تبقى ايدك فيها اول باول تروقيها وتنضفيها. آه، اي حاجه التسريحه بتاعتك، اوضه ماما تسريحه ماما كده خلي ايدك فيها على طول وساعديها في البيت. على فكرة ده هيسهل عليكي لما تتجوزي، مش هتستصعبي اي حاجة. فهنا بقى خلاص رحت غسلت بقى زي ما انتوا شايفين، انا مسرعه لكم الفيديو على قد ما اقدر علشان خاطر ما اطولش عليكم.
طبعا يا بنات، عايزه اقول لكم ان انا بتاخر عليكم، والله العظيم عشان خاطر انا ما عنديش راوتر في البيت، فبضطر ان انا اصور الفيديو، وما بنزل عند ماما وكده بروح رافعه لكم الفيديو. فعايزه منكم تشجيعات ولايكات كتيره كده وكومنتات كتيره علشان خاطر القناه تكبر بيكم وتتشاف، وعايزه اكمل بجد الشروط. علشان خاطر والله يا بنات انا نفسي في حاجات كتيره قوي قوي، وده يعني بفضل ربنا وبفضلكم ان شاء الله هقدر ان انا احققها. اهم حاجه ان انتوا تدعموني وتكبروا القناه بتاعتي. بس وعايزه كل بنوته كده او ام او اخت داخلالي جديد، عايزاها تكتب لي كده كومنت حلو من قلبها علشان خاطر اشوفه وهتعرف عليها. بس هنا يا بنات طبعا دي السجاده دي بتاعت اوضه الاطفال، فهي كانت يعني ما كانتش وسخه قوي، انا كانت عندي اللي ما كانتش نظيفه خالص السجاده بتاعه المشايه بتاعه المطبخ، بس هي دي اللي بالنسبه لي كانت مش نظيفه خالص خالص. لكن بقيه السجاده دي والسجاده بتاعه اوضه النوم وسجاده اوضه الصالون كانت نظيفه، لان عندي البنات ممكن يدخلوا على النوم بس، فعلى طول الاوضه بتبقى نظيفه ما فيهاش اي حاجه. بس هبتدي بقى كده يا بنات ان انا اعملها، يعني اعملها بالميه، واحط بقى الخلطه اللي انا قلت لكم عليها دي، ودي بتسهل عليكي قوي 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 الغسيل. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. صلوا على النبي يا بنات. طول ما انتوا قاعدين كده بجد والله صلوا على النبي. انا عايزه اقول لكم يعني الصلاه اللي انا قلتها لكم دي في الاول الفيديو دي اسمها الصلاة النارية، وطبعا بجد بتريح البال جدا، وانا قعدت فترة بجد عقبال ما حفظتها علشان خاطر يعني فيها يعني بصي فيها كمية راحة نفسية. وطبعا يعني تحسي ان ربنا اي حاجة متعثرة قدامك ربنا بيسرهولك فعلا. ولو انتي طبعا كسلانة عن شغل البيت، ممكن تقدري ان انتي تقولي اللهم اخرجني من حولي وقوتي لحولك وقوتك يا ذا القوة المتين. بجد والله العظيم تستعيذي بالله من الشيطان الرجيم وتقومي هتلاقي نفسك خلصتي كل حاجة. لكن لما تستصعبي على نفسك اي حاجة مش هتقدري ان انتي تعمليها. وهنا يا بنات بقى كنت خلصت خلاص السجادة وقلت اشطفها كده، بس انا ما بطولش معاكم الفيديو علشان خاطر ما حدش يمل مني. وكمان انا سايبه لكم الرغاوي كده والميه عشان خاطر تخليكي لو انت قاعده تقومي على طول تقدري ان انت تسيبي الفيديو شغال وتتفرجي كده وانت بتعملي، عندك حبه مواعين في المطبخ، عندك ضلفه في الدولاب عايزه تترتب، اي حاجه قومي اعمليها كده وانت معايا في الفيديو هتلاقي نفسك والله بجد خلصتي كل حاجه عندك. التلاجة عندك عايزة تتغسل، الغسالة مثلا عايزة تتنضف، ما تسيبيش اي حاجة خالص خالص عندك في البيت فيها اتربة او هدوم مرمية او الكلام ده كله، ده كله بيجيب طاقة سلبية في البيت وبيخليكي قاعدة مخنوقة كده مش طايقة نفسك. لكن اول باول لما تكون ايديكي في الحاجة والدنيا كده نظيفة ورايقة تحسي ان انتي نفسك يعني تعملي اي حاجة كده، عايزة تنزلي، عايزة تخرجي، عايزة تعملي كده كوباية نسكافيه على نظافة كده كابتشينو وتقفي في البلكونة تقفي في الشباك تبقي مخلصة كل اللي وراكي تحسي ان انتي بكمية راحة نفسية مش قادرة اوصف لكم. هنا طبعا يا بنات بقى جبت السجادة دي بتاعت اوضة الصالون عندي، ان شاء الله باذن الله باذن الله باذن الله هعمل لكم فيها الروتين بتاع النيش بالارضيه بكل حاجه، يعني بتلميع الصالون بكله ان شاء الله باذن الله. عايزه اوريكم هنا يا بنات ان انا كنت غيرت خلاص الاسدال، وطبعا لبست الجلابيه اللي عندي دي، وعشان خاطر الاسدال كانت مالة ميه خالص، وعملت لي كوبايه شاي كده ريحت نفسي شويه، وبعد كده رحت قايمه على طول على باقي السجاد. طبعا انا بعمل السجاد قبل ما بغسله بنفضه كويس قوي، لو في اتربه او في اي حاجه، او بعمله بالمكنسه بيسحب الاتربه منه بيفضل السجاد معايا نضيف. عايزه اقول لكم بقى ان الفرشه دي صعبه جدا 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 جدا، على قد ما هي ان انت بتعمليها كده وانت واقفه وبتنضف، بس صعبه قوي لازم توطي بقى ومش حلوه. انا
بحب قوي اغسل السجاد وانا يعني قاعده في الارض بالفرشه اللي هي بتاعه البلاط الصغيره دي. بحبها جدا اكتر من فرش اللي بحسها كده يا بنات بتنضف السجاد، وبحس ان انا فعلا غسلت السجاد. لو في اي بقعه في اي حاجه بتقدري ان انت تشوفيها. بس فالسجادة دي طبعا كانت عندي نظيفة، لان هي في اوضة الصالون. اوضة الصالون عندي الباب بتاعها على السلم على طول، عشان لو جالي اي حد ما يدخلش عندي الشقة، يبقى منه على طول يعني الباب منه على طول للسلم، ويدخل على طول ويخرج، ما يقدرش انه يعني ما يجرحش عندي الشقة وكده. هو ده النظام ده احنا عاملينه في البيت كله. فبيبقى يعني بتبقى الأوضة مختصرة كده مع نفسها، متروقة، ومحدش بيدخلها خالص خالص خالص. من يعني كل فترة والتانية بخش مثلا لو في تراب او اي حاجة بنفضها كويس وبمسحها وبلمعها وبقفلها تاني. بس هنا يا بنات خلاص كنت خلصت السجادة، كانت نظيفة عندي، مكانش فيها حاجة خالص، والمية بتاعتها زي ما انتوا شايفين طالعة نضيفة، مفيهاش اي حاجة ولا فيها تراب ولا اي حاجة زي ايه باقي يعني سجادة المطبخ وكده. بس هنا كنت خلاص شطفتها. لو انتي وراكي اي حاجة قومي يا حبيبة قلبي اعمليها، هتحسي والله العظيم بجد، عشان الايام بتجري والعيد داخل علينا، وخلي بيتك وشقتك كده نضاف نضاف. انا بحب جدا جدا جدا. يمكن جت عليا فترة، يعني بيجي علينا كلنا فترة كده تحس ان انت مش قادرة تقومي من مكانك، تحس ان انت مكسلة. بس والله العظيم بجد طول ما الشقة عندك بتبقى نظيفة، بتبقي بصي كمية الراحة النفسية اللي فيكي. اي حد جالك على غفلة، الدنيا عندك نظيفة، ما هتقدريش يعني ما تتحرجيش من حد. هنا طبعا كنت خلاص يا بنات خلصت السجاد، وجبت حبة يعني ديتول وكده على كلوريكس الوان، وحطيتهم في الطبق ده، وقلت اغسل بيهم ايه البلاط وكده، علشان الفواصل دي لو فيها اي تراب ناعم فيها اي حاجه هعملها معايا كده بالمقشه، وكمان يدي ريحه حلوه. وهلم بقى كده الرغوه معايا كده بالمساحه، واكون خلاص خلصت. ولا بصوا خد معايا اي حاجه، والله العظيم ما خدش معايا يا بنات حاجة خالص. كنت خلصت كده وفرشت زي ما انتوا شايفين الارض بقى نضيفة ازاي. وطبعا باقي الشقة اللي شلت منها السجاد، بعد ما شلت السجادة كنستها كنسة حلوة، وكانت نضيفة معايا وما كانش فيها اي حاجة. وعندي طبعا حافظات سجاد زي اللي انا هفرشها دلوقتي، فرشتها عقبال ما ايه يعني عشان خاطر ما نقعدش على البلاط وكده، لحد بقى ايه ما نفرش بقى السجاد مع بعض في العيد. عايزه اقولك بقى كميه الريحه بقى، الروايح المنعشه فعلا بجد، روايح يا بنات منعشه، وتحسي ان انت بتجددي كده طاقه بيتك. ولو كمان جبتي يعني حاجه بسيطه كده، برسيل جل، مش لازم ان انتي تغسلي السجاد، ولمعتي البلاط بتاعك السيراميك بتاعك، اي حاجه على فكره والله العظيم يا بنات، مش شرط ان انتي بيتك يبقى يعني كل حاجة فيه جديدة بقى ومتبيض والكلام ده. والله العظيم فعلا بتبقى مثلا ناس قاعدة على المحارة يا بنات، وبتلاقي كمية النظافة والريحة الحلوة، والشقة يعني متوضبة، وبجد الشقة تفتح النفس كده. هنا كنت خلاص خلصت، ورحت بقى ايه نشرت السجاد كده عشان خاطر يتهوى. سبته طبعا يتصفى كده شوية، ورحت نشرته على طول علشان خاطر يتصفى ويتشمس كده لو في شمس هتيجي عليه قبل ما طبعا الليل يجي وكده. ويا بنات والله العظيم بجد كمية راحة نفسية طبعا في الحتة اللي انتوا شفتوها دي، بعد ما بتخلصي وبتنشري السجاد تحسي براحة نفسية. هنا كنت خلاص خلصت وجريت بقى على المطبخ احضر الغدا بتاعنا النهاردة كان غدا سهل كده وبسيط واقتصادي طبعا، مفهوش اي افتكاسات. النهارده بقى قلت اعمل صينيه بطاطس، كان بقالي كتير قوي ما عملتهاش، بس بعملها بطريقه حلوه قوي ولذيذه وبتبقى قمر والله. وبالنسبه للمجهود اللي انا عملته بقى فنعمل حاجه سهله كده وبسيطه ما فيهاش اي حاجه. ممكن طبعا تغيري بقى غداكي اليوم اللي انت هتبقي تعبانه فيه باي حاجه سهله معاكي. بس انا بالنسبه لي طريقه البطاطس دي سهله وبتبقى حلوه قوي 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 قوي، بجد بتبقى طعمها لذيذ قوي وطعمها حلو قوي. وطبعا عندي ولادي بيحبوها فقلت اعملها لهم وكده. بس فجبت هنا معايا يا بنات
4 بطاطسايات بس وايه وبصلايه، وهبتدي ان انا اقشر البطاطس واجيب واقشر البصلايه، واجيب معايا وحدتين طماطم، وهقطع طبعا البصل اللي معايا ده جوليان، وهروح حطاه في الصينية. هتشوفوا ده كله معايا بكل تكات وحركات. لو وصلت لحد هنا يلا بقى انزلي حطيلي لايك واشتركي في القناة وفعلي زر الجرس على الكل، فضلا وليس امرا. اتمنى كل اللي يدخل كده ويشوف الفيديو يحطلي كومنت حلو كده يا بنات، عشان خاطر بجد الفيديو ده انا تعبت فيه. وان شاء الله انتظروا معايا كده الفيديوهات اللي جاية، فيديوهات ان شاء الله باذن الله كمان، عشان انا كل ما بقول ان انا هعمل حاجه مش عارفه ليه ما بعملهاش. هغير معاكم بقى ايه شكل المطبخ خالص. في حاجه كده شفتها وقلت اجربها، ولو طلعت معايا حلوه هصورها لكم، علشان خاطر ما صورهاش وحد يعملها وتطلع مش حلوه بعد كده اقول لكم ما تجربوش. فانا قلت الاول اشوفها تطلع معايا كويسه واتعامل معاها تبقى حلوه ولا لا. بس هنا جبت البصل، عملته زي ما انتوا شايفين يا بنات، خرطت جوليان وكده، وقطعت البطاطس الحجم دوت معايا بيبقى حلو قوي ما برققهاش. انا عارفه ان انتوا كلكم ستات بيوت وشاطرين وكلكم عارفين كل حاجه، بس اكيد في بنات معايا صغيره لسه ما تعرفش الكلام ده، او بنات داخله على الجواز. مش كله دلوقتي بيعرف يعمل اكل، او كله بيتعود. كنت يا بنات طبعا في بيتي، في بيت بابا يعني وكده الله يرحمه، كانت ماما يعني ربنا يديها الصحه يا رب ويخليها لينا، كانت بتدخلني يعني اقف معاها في المطبخ علشان خاطر اتعلم، وعلشان خاطر كمان اشوف هي بتعمل ايه وكده. لما جيت طبعا اتجوزت انا متعوده على اكل طبعا في بيت بابا، ومتعوده على اكل ونظامنا وكده وحياتنا. لما بتيجي طبعا بتتجوزي بتتأقلمي على اكل جوزك، هو بيحب ايه ما بيحبش ايه، انتوا طبعا كلكم فاهمين. بس هنا جبت طبعا البصل، عشان خاطر ما نتوهش من بعض. جبت البصل قطعته جوليان، حطيت عليه ملح فلفل اسود كمون كزبره ماجي بصل بودر توم بودر 7 بهارات. بتطعم معايا قوي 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 والله يا بنات الايه صينيه البطاطس، وبتطعم معايا الفراخ. هنا جبت طبعا ايه الفراخ اللي احنا كنا عاملينها في مشتريات الشهر وكده، ورحت حطيت عليها طبعا ملح وماجي وفلفل اسود دي لوحدها. وهبتدي انا كده حطيت توابل البصل، حطيت برضو توابل للفراخ علشان ما تطلعش معايا عدمه او كده. وهبتدي ان انا ادعك البصل كده بالفراخ زي ما انتوا شايفين، اتبله كده وياخد منه، وبعد كده اروح نازله بالبطاطس الطماطم اللي انا قطعتها كده مكعبات، وهقلب كل الحاجات دي كلها كده مع بعض. انا عايزه اقول لكم ان الصينيه دي بتبقى بصوا والله العظيم حلوه قوي قوي قوي. وفي ناس كمان ممكن تقدري ان انت لو عندك حته لحمه مفرومه ممكن تعصجيها وتعملي الصينيه دي وتحطيها معاها، وحبه رز على شوربه، وتبقى وجبه حلوه اقتصاديه يعني. بس هنا طبعا تبلت البطاطس. هجيب معايا ايه تاني؟ هجيب معايا معلقتين كده صلصة، وهحط عليهم يعني حاجة بسيطة كده من مية، يجي نص كوباية مية. وطبعا هي طبعا الصلصة دي انا حاطة التوابل بتاعة الفراخ والتوابل بقى بتاعة البصل زي ما انتم شايفين والملح وكل حاجة، فمش هحط فيها ملح ولا اي حاجة ولا توابل ولا اي حاجة، هو يا دوبك خففتها ونزلت عليها على الفراخ وكده. هنا بقى التست بقى ان انتي بتحطي معلقه سمنه، بتطري الفراخ وبتطري البطاطس وبتخليها جوسي كده وطعمها حلو قوي، وبتدي لمعه معايا للفراخ بطريقه رهيبه بتبقى حلوه قوي. بعد ما خلصت بقى بحطها على البوتاجاز من فوق تستوي، وبعد كده بدخلها على الشوايه تاخد وش، بتبقى طعمها حلو قوي وطالعه جوسي وبتلمع وبتبقى رهيبه. ده كان معايا النهارده يا بنات الفيديو بتاعي النهارده والروتين بتاعي. يا رب يكون الروتين كده شجعكم وخليكم تقوموا تعملوا اللي وراكم. لو انتي قاعده لحد دلوقتي وما خلصتيش اي حاجه وراكي، يلا قومي خلصي كل اللي وراكي، ابدأي ان شاء الله لو بحاجه كده بسيطه هتلاقي نفسك يعني حبيتي كده ان انتي هتلاقي نفسك يعني جسمك كده اتنشط وتخلصي كل اللي وراكي. اتمنى ان انتوا تحطوا لي لايك والاشتراك